لله، تبارك الله فيكم، ربي يزيدكم، ربي يزيد لكم ان شاء الله، ربي يعطيكم ان شاء الله ال courage وتزيدوا اكثر من هكذا. فرحانة فرحانة، جيت قلت انا تفكرت la guerre تاع الجزائر. جيتي spécial ليهم حاجة. جيت spécial، وابني قال لك لازم نروح نشوف la foire internationale. هيا قلت وليدي هكذا ما profiter انا. ما لا عجبوك هاد الاسئلة يا حاج؟ الله يبارك، الله يبارك. خدمت في الجبل 3 سنين. 3 سنين ونص انا في الجبل، الحمد لله. اليوم الحمد لله. اليوم فرحانين الحمد لله، خلفنا فيهم الثار، دوك هما اللي يوليو يطمعوا فينا. حاجة ما شاء الله، هذا تطور هذا. الى وصلت الجزائر تخدم matériel كيما هذا، ça veut dire انا دولة مصنعه في المجال الحربي. هل نال اعجاب المواطن الجزائري؟ ما شاء الله، شبيه فخر هذا، هذا يزيد في الفخر، فات الاعجاب، كاين فخر وكاين اعجاب. DZ News، أن يصلك الخبر بالصوت والصورة.